السلام عليكم. معكم دكتور بالحوت عز الدين، طبيب مختص في طب الأطفال وحديثي الولادة. راح نتحدث اليوم على موضوع يهمكم ويهم صحة أطفالكم واللي راهو منتشر في هذه الفترة، اللي هو لا كوكلوش، السعال الديكي أو ما يسمى بالعامية الشاهق. بداية، وشنو هو السعال الديكي؟ هو التهاب بكتيري يصيب الجهاز التنفسي للأطفال والرضع. هو مرض جد معدي تسببه بكتيريا تسمى بورديتيلا بيرتوزيس. ثانيا، وشنو هما اعراض السعال الديكي؟ لازم نعرفوا بلي هذا المرض راح يكون على 3 مراحل. المرحله الاولى سي لا فاز كاتارال، دونك خلالها راح يصاب الطفل او الرضيع باعراض الزكام، حمى خفيفه 38.5 حتى تلحق حتى 39، احتقان وسيلان في الانف، سعال اللي حيكون بسيط خفيف وجاف في البداية. المرحلة هذه تمتد من أسبوع إلى أسبوعين وراح تتميز بدرجة عدوى جد مرتفعة. بعد هذه المرحلة راح تجي المرحلة الثانية واللي هي لا فاز ديكانت، يعني مرحلة نوبات السعال الشديدة. خلالها راح يسعل الطفل بطريقة جد مميزة، دونك راح يدير ان انسبيراسيون بروفوند، راح يدخل الهواء دفعه واحده، بعدها راح تتوالى نوبات السعال اللي حتكون من 5 إلى 20 نوبة سعال بدون توقف. المرحله هذه تاع نوبات السعال راح تكون من بضع ثواني حتى لبضع دقائق. خلالها راح تكون عمليه التنفس جد مضطربه واللي عنده اون ريسبيراسيون انيفيكاس. بعد هذه المرحله راح يخرج الطفل الهواء دفعة واحدة ويعطينا صوت مميز يشبه صوت سياح الديك، اون شون دو كوك. لهذا نسميو المرض هذايا لا كوكلوش ولا السعال الديكي. وشنو هما اعراض الخطورة تاع لا كوكلوش؟ دونك بداية نقولوا بلي لا كوكلوش خطير الا كان يدوشينا الخدج، يعني الاطفال اللي زايدين قبل الوقت ديالهم لي بريماتور، أو يتوشي حديثي الولادة ولا الرضع على الأقل من شهرين، أو الأطفال بصفة عامة اللي ما خداوش التطعيم ديالهم ولا التطعيم ديالهم مؤجل، يعني نون انكور فاكسيني. من بين أعراض الخطورة في لا كوكلوش راح تكون نوبات السعال جد شديدة وجد متقاربة. خلالها الرضيع يقدر يولي أزرق، تولي عنده سيانوس في الشفاه في الأطراف اليدين او الرجلين، راح يكون يتغير السلوك ديالو، يولي مقلق، يعرق بزاف، يبكي بزاف، ما يرضعش. تقدر تكون نوبات السعال مترافقه بالقيء في اخر النوبه، ما يؤدي الى جفاف الطفل وخصوصا الرضيع، خاصه اذا كان الرضاعه ديالو ولا الاكل ديالو مضطرب في مرحله السعال هذه. تقدر تكون عندنا اون سور انفيكسيون بالمونر، يعني زيادة على مرض لا كوكلوش يقدر يصيب عدوى واحدة أخرى في الرئتين ديالنا. عموما حنايا واش نقولوا، إلا كان الطفل عنده أعراض تشبه الأعراض اللي تحدثنا عليهم، من الأحسن استشارة الطبيب يقوم بالفحص والتأكد من السلامة ديالو. نجيو الآن لمرحلة العلاج. بما أننا قلنا هو مرض بكتيري معدي، يعني نقدر نستعملوا مضادات الحيويه لي زونتيبيوتيك. ما راحش ندخل في التفاصيل النوع الانتيبيوتيك ولا الجرعه ولا المده اللازمه لانها من اختصاص الطبيب. اهم فقره في هذا الموضوع اللي هي فقره الوقايه. دونك زياده على الاجراءات البسيطه اللي كنا دائما نتحدثوا عليهم من قبل، تهويه الغرفه، غسل اليدين، عزل الطفل ولا الانسان اللي يكون مصاب بالزكام، استعمال الكمامات ولا لي بافات اذا كان عندنا انسان مريض ويسأل، عدم الاقتراب من الطفل وخصوصا الرضيع، ما نقربوش ليه، ما نمسوش وما نسلموش عليه. نقيو الانف تاع الرضيع ديالنا في مرحله الاحتقان كل ساعتين كل 3 ساعات، لا بوزيسيون دائما 30 درجه، وفراكسيونمون دي ريبار، يعني الاكل ديالنا نرضعوه ولا ناكلوه بطريقه تدريجيه، نرضعوه نخلوه يرتاح، نرضعوه نخلوه يرتاح. اهم نقطه في هذا الموضوع اللي هي لا فاكسيناسيون، الوقايه.
دونك المرض هذايا الحمد لله عنده فاكسان ولا عنده تطعيم خاص به. التطعيم هذايا راح يكون في عمر الشهرين، في عمر 4 أشهر، في عمر السنة، وعند الدخول المدرسي في عمر 6 سنوات. لهذا كأولياء ما علينا إلا أنه نحترموا جدول التطعيمات، نحاولوا قدر المستطاع ما نأجلوش التطعيمات، وفي حالة ظهور أعراض ولا أي مشكل شك أو ارتباك يرجى استشارة الطبيب من أجل الفحص، تأكد من سلامته وإعطائه العلاج المناسب. نتمنى أني كنت بسطت ولخصت الموضوع قليلا عليكم. إذا كاين أسئلة أو تعليقات مرحبا بكم، ونتلاقى في موضوع آخر إن شاء الله. شكرا.